نتايا هذه الحالة وقع عليها جدال كذلك، قالك فيه ضربه جزاء ولا. انا اعطيني هيكل، اعطينا بالتدقيق ماذا حدث. كان يقولوا شدوا، اين هو الشد؟ خلي هنا شوف اين هو الشد، اين هو الشد، اين هو الشد؟ انا شوف يسال فيكم. اسمع، لا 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 لا، انا شد مش تقول لي انا ولي لي. ما يمكنكم. تفضل. شوف القانون واش يقول لك، شوف القانون واش يقول لك. لا لا، انا نروح لك الى ابعد، نروح لك الى ابعد. القانون ماذا يقول؟ كي يكون لا نحكم هذه لازم تشوفها هكذا، مش معناتها la considération. واش تقول؟ الاعتبارات، تقول لك الاعتبارات الواضحة، المسك الواضح، والليلي انا اذا كانت واضحة. عمي محمد، انا هنا ما نتكلمش على المسك ولا انا نتكلم على السقوط كي سقط على رجله. لا لا، شوف اليد، اين هي اليد؟ لا لا، هنا من ناحية لا لا لا، اين هي اليد؟ بالجسد خلي تاعو سقط على لا، هذا هو الاحتكاك. الرجل اليسرى تاع هذا هو الاحتكاك. لا اسمع لي، شوف نزيد نروح لك الى ابعد. ماذا تقول؟ جيبني هيكل، دير التصويره تاعي، اوضح شيء، اوضح شيء. الفيفا ماذا تقول؟ مخرج الاسد. لا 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 لا، باش نوضحوا للجماهير حاله تحكيميه مثل هذه لما تكون شك فيها 50-50 شك، روح الحكم. الفيفا تقول روحوا للحكم. أن نروح لك الى ابعد، لو صفر ضربه جزاء نمشي مع الحكم لانها 50-50. هذا هو قانون الفيفا. الفيفا تقول لك dans le doute on revient à l'arbitre، تولي للحكم لانه الحكم. هنا هل انت متاكد 1,000,000% ان فيه مسك او دفع او كذا؟ لازم تكون متاكد. لما ما نكونوش متاكدين، انا درت هذه الخطرة شهر وانا نقرا مع la CAF، شهر كنت ندير ال débriefing معاهم، وهذه الاخطاء جابوهم مثل هذه الاخطاء. يقول لك لما تكون 50-50 tu marches avec l'arbitre. وش ي décider؟ لو اعلن عن ضربه جزاء في هذه انا نمشي معاه، ما اعلنش عن ضربه جزاء نمشي معاه. dans le doute 50-50 تروح مع الحكم حتى ولا انه خاطئ. لا ما تعرفش بل راه خاطئ. بعد الخبراء تاع التحكيم يمدونا الحاجة الصحيحة. لا الخبراء تاع التحكيم يروح للفار. الخبراء يروحوا للفار. هنا ما عندناش الفار. شكون المسؤول داخل قضية الميدان؟ هو الحكم. لان هنا هل فصلنا 100 جمال؟ نعم. هل فصلنا 100%؟ حتى احنا شفناها بالاعاده وما قدرناش نحكم. بارك الله فيك، هذا هو الشك. لما يكون الشك يعني بالفار ما تقدرش تحكم على. لا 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 لا، الفار كاين يكون الكاميرات بزاف، يكون الزوايا كثيرة، تكون والفار يقدر يفصل يقول لك كاين ولا ما كاش، ولكن احنا بالعين المجردة. لماذا نختم هذه الحالة سكرين؟ لا وجود لضرب الجزاء، نمشي.